عادل انت ثاني الدعاء عند زهره، معليش. ما تخافيش parce que elle est calme. تفضلي قدامها هنا. ما تخافيش. هيا عادل معايا هنا. Non, non, y a rien. ما تخافيش. زهره. En fait كنا نحكيو على الاطفال باش نكسروا حاجز الخوف، اليوم حنحكيو على زهره. Je vois les larmes عندك، ما تخافيش زهره. نخاف. معليش معليش، concentrez برك معايا، ريحي à l'aise، ما تخافيش. مسيها شوية زهره، ما تقدريش. OK، معليش. فاصل، معليش. هذه شكرا لكم. عقلك عقله grave. والله ما نقدر. Si برك نسي. والله ما نقدر. صح، برك نقول لك حاجه، انا قبل ما نقرا vétérinaire كنت impossible impossible نمس un chat، يجوز هكا عليا برك نتخبى، c'était impossible. Eh ben ربيت une chienne، ربيت des une chats. chienne oui، mais chat ما نقدرش. Une chienne oui. Oui، كان عندنا un staff américain. خلاص، ما نقول صاحبه الملكة هذا القطة نقول لها تبقى عند زهره. Oui. OK. مدام. زهره بيها معاها، مسيها شوية زهره، شوية برك. ما تخافيش. يلا فاصل، شكرا على حضوركم معنا. يعطيكم الصحه، يعطيكم الصحه، شكرا.